يقولون انه بالتمرين اكو ينصحون باستخدام مثلا حزام، كيس نايلون يلبسون، يعني يلبس ملابس هواية من يركض. هاي شنو فائدتها؟ هاي مو فائده، هاي كارثه. شلون؟ overheating راح تسوي للجسم انت، يعني عبء اضافي على الجسم خاطئ. يعني مو صحيح؟ انت بالضبط، لا ابد. وتعمقت بهذا الموضوع طبعا يعني قبل فترات، يعني هم جتني هاي الاسئلة يعني مال موضوع يلبسون كيس نايلون و track suit ابو النايلون. فكنت احتاج الى اجابات يعني خلينا نقول كلش بوقت علميه. دورت هواية من هاي الابحاث ما لقيت لها اي صحه، وبالعكس يعني الكل توصي انه تلبس اثناء التمرين ملابس فضفاضة يقول لك.